pour nous, à ABC Matinfo, de venir cette année encore à la rencontre des élèves. Cette année, nous sommes venus à la ville d'Azilal, qui est la 23e ville que nous visitons. Et comme chaque année, nous venons avec l'ultime et l'intime conviction que chaque élève a en lui le potentiel qu'il faut pour aller à la rencontre de son futur et de sa destinée. C'est pour ça que nous venons avec énormément de professeurs universitaires, de doctorants, de docteurs, d'étudiants en master pour accompagner ces élèves dans leur orientation, pour leur montrer les voies qui leur sont proposées et aussi, c'est un objectif pour nous de rendre justice à l'université marocaine qui représente réellement un vrai atout aujourd'hui, que ce soit scientifique, que ce soit pédagogique, puisque tous les membres de la caravane sont le produit de l'université marocaine, sont le produit de l'enseignement marocain. Et aujourd'hui, plus que jamais, nous sommes là pour partager avec ces élèves nos connaissances, notre savoir, notre savoir-faire et surtout venir rencontrer l'humain. Aujourd'hui, nous sommes dans une rencontre d'humain à humain. Ce n'est pas le professeur qui vient à la rencontre de l'élève, mais c'est vraiment la personne, à la rencontre de la personne. Et ça a été une super belle journée, une super belle caravane. كجمعية ABC Matinfo جينا الثانوية المسيرة الخضراء باش نساهموا في التوجيه ديال التلاميذ ونقدموا لهم مساعدات باش نبينوا لهم بأن التعليم العمومي مهم، وبأن ما بعد البكالوريا كاين بزاف الآفاق اللي إلا كان التلميذ كيجتهد راه كيوصل لأعلى المناصب. ولاحظنا في الزيارة ديالنا اهتمام كثير ديال التلاميذ وتعطش ديالهم لهذه المعلومات. إطار أكابر نتوسنا لا كارافان دو لا سيونس اللي تنتقى دوراتي 13 شايا كان نداغ الميدل نداغ العيون نداغ العرايش نداغ تقريبا نكا خنيفران نكا ازرو نكا خي الله نيمانك المغرب دانتدو دانتغيما دي فراخ نلاني نقرب لنا هذا مزن الباك داس نشرح ما قلنا الباك ما يمكن تجين ما سني خصنا كذا وظن ونيران ديك المهندس ونيران ديك الطبيب ونيران ديك تبع اي ماده علميه او غير علميه كالتعليم العالي دات نسكاو بريد داس نتقا دي زاتوليي داس نشرح ما قلنا نفير الباك داس نتيني ايضا نديو الباك كيد غاس 10 المعدل الى غرس المستقبل ان شاء الله. الباك 17 نغ 18 نغ 16 ماشي هو الاساس، خص غاس مراد ما ديري هاد يوض شحالين ستة يوم الباك 10 دايقه عظيم لان لا فيك تاود 10 سكواس هذه يمكن كلافا كتاود 17 الو لا نشرح يفرخ مزان والسنين والو بس نفتكها بريده سنتنعث ما قلال نشكر ميد النوزيلال ناقص استقبالين اللي استقبالي صغير انت المدير نائب التعليم الاخوان الاساتذه التلاميذ شاركين ناس كاين خاصك لي زاتوليات نلقى نتمنى ان شاء الله تستافدوا هذا العلم سك التجربه غير خلال غير انا قالوا ذيك غير 35 عام التعليم. الانشطه السنويه لجمعيه بن مسيك لتنميه ثقافه الرياضيات والاعلاميات يشرفني ان اكون اول المتحدثين وان اشكر السيد رئيس الجمعيه السي ناصر شطيش المجهودات القيمه اللي كيقوم بها. انا التحقت بالجمعيه هاد 4 سنوات وهذه السنه الاولى اللي غنشارك في بعد مشاكل كورونا. اول مره غنشارك في نشاط جمعوي مع جمعيه ABC مات وانا سعيد جدا لان هذا النشاط هذا يهم تنميه ثقافه الرياضيات في المؤسسات الثانويه. Professeur Lotfi Mehdi de la faculté des sciences Ben Msik, de l'université Hassan II de Casablanca et en même temps membre de l'association ABC Maths Informatique. Alors nous visitons aujourd'hui le lycée El Massira
d'Azilal pour objectif de présenter les métiers aux futurs bacheliers ainsi que parler aussi d'orientation de ces derniers. Comme vous savez, c'est la 13e édition de cette association et qui a visité un peu plusieurs villes autour du Maroc et qui a toujours comme objectif à bien orienter nos futurs bacheliers. اليوم حدثا مهما جدا بثانويتنا حيث تزورنا قافلة جمعية بن مسيك لتنمية ثقافة الرياديات والإعلاميات. سعداء جدا باستضافة هذه الجمعية المميزة، خاصة وأنها جاءت ومعها الكثير لهذه الثانوية، معها الكثير من الهبات التي قدمتها للمؤسسة، مشكورة جدا. أيضا قدمت الكثير من الورشات لتلامذتنا بمختلف الشعاب العلمية والأدبية. أيضا قدمت عروضا في التوجيه التربوي، خاصة أن تلامذتنا اليوم هم مقبلون على يعني آفاق ما بعد البكالوريا، فكان التوجيه بالنسبة إليهم مرحلة جيدة خاصة في هذا التوقيت المهم وهم مقبلون على امتحان الوطني. صدد زيارة مدينة أزيلال كمحطة رقم 13 في مسيرة الجمعية. هذه المحطة اللي كتميز بأنها كونها أول مرة في الأطلس الكبير من هذه المنطقة هذه، خاصة بالجيولوجيا حول تكوين الصخور وحول بعض المعادن والمستحدثات الخاصة بالمنطقة، وأيضا إعطاء فرصة على حول جيولوجية المنطقة وخاصيتها. سعداء اليوم بتواجدنا في منطقة أزيلال. جينا مع حنا أعضاء الجمعية ديال ABC ماتانفو، والهدف من هذه الجمعية هي توجيه التلاميذ والقيام بورشات علمية. كيفاش الانفورماتيك، كيفاش الالكترونيك، كيفاش الميكانيك. ياك À remercier l'association Mat Info, notamment l'association Blimsik, qui est venue de la Grande Casablanca pour son soutien et son aide pour les élèves de la 2e année baccalauréat. Pour nous, c'est un grand plaisir et une manifestation inoubliable, et c'est l'honneur pour notre lycée qualifiant Tlemessira, direction d'Azilal. Je veux remercier cordialement les participantes et les participants dans cette manifestation culturelle. In Tlemessira High School, I want to thank Ben Smik Association for their effort to help us to have an idea about our professional future. This workshop would enable us to have a clear view about our future career as students. نفسي ونيابة عن باقي زميلاتي وزملائي أود أن نرحب بكم ونشكركم على حسن اختياركم لمؤسستنا، ونقول لكم أهلا وسهلا بكم بقلوبنا قبل حروفنا، بكل عزة وبكل سعادة. تجد الثانوية المسيرة التأهيلية أتقدم لكم بتحية وتقدير لأعضاء جمعية بلومسيك مات أنفو على هذه المبادرة الطيبة التي تحمل في طياتها عدة دلالات، أهمها الكشف بالملموس عن الدور الذي يجب أن تلعبه الجمعيات، إذ يزخر المجال الثقافي في المغرب بعدة جمعيات. نقف إجلالا واحتراما لهذه الجمعية التي بادرت القيام بهذه الزيارة لثانوية المسيرة مع تنفيذ وإنجاز برنامج عملي لصالح الأساتذة والتلاميذ. بالشكر الجزيل لجمعية تنمسيك لتنمية ثقافة الرياضيات والمعلوميات، والمكونة من مجموعة من الأساتذة في مختلف التخصصات، والذين جاءوا من مختلف جهات المغرب ليتقاسموا معنا خبراتهم وتجاربهم ويقدموا لنا أنشطة وجهوية توجيهية وتربوية وكذلك ورشات متنوعة. بهرة الجمعية بالمسيك لتنمية ثقافة الرياضيات والإعلاميات. غي فاغي سلطان ينضو صراحة غي في المؤسسة غي في التلاميذ ودنيتني سكرنا بزاف الورشات بزاف سميتو توجيد التكوين ولانتان. صراحة نفرح زارسنا بارة نتمنى ورتيك التام كاروتا رادا غادي يزور الطاقم الإداري والطاقم التربوي في المؤسسة، وأشكر طاقم تلاميذي المنظمين اللي سهروا على التنظيم ديال هذا النشاط.